هداية في الايامات الاخرى ديالها باش تولد، والزوج ديالها خاشها في ال peignoir وكيقول لها انا في غتولدي، الوالدة ديالي ولدتني بحال هكا وتبارك الله طلعت راجل. الياس متاكد من الهضرة ديالو، وهداية غاديره ليه خاطر وقالت في الاخر غادي يبرد وغديني السبيطار. مسكينه كتحاول كتجيها البرودة كتبغي تنوض، ولكن كيعاود ينزلها ويقول لها غير صبري غيدوزو السوايع والسوايع. الياس براس انه يشجعها بالعكس ولا كيخلع فيها وكيقول لها والو غتولدي بهاد الطريقة، يعني غتولدي بهاد الطريقة. الياس راه ماشي ما مخبروش بانه كاينين السبيطارات وتما غتولد مرتو حسن، لا بالعكس هو كيقول بان هاد الولادة هادي كتخلي المراة تكون مراة والدري يخرج bio طبيعي، ولكن اللي ما عرفش هادشي اللي كيدير هو اللي ماشي طبيعي. هداية كتقول ليه الله يهديك راه هادشي راه ما خدامش معايا، ولكن هو كيقول ليها لا ضروري غادي تولدي بحال هكا، هذا ولدنا وحنا اللي غادي نقروا كيفاش غادي يخرج. غطلب منه انه عيط بعد على القابلة باش تجي تولدها، غادي يمشي بعيد وغادي راسو كيعيط وهو ما عيط ما والو، غيقول لها راه معطلة في الطريق. وهنايا غادا تورك باش زعما تخرجو ولكن بدون جدوى، غيقول لها بلاتي انا غنمشي للطواليط وغادي نرجع. وهنايا غتستغل الفرصة وغادا تنوض باش تاخذ الدواء ديالها يحيد عليها شوية ديال الحر، ولكن ما غتلقى والو وغتلقى الزوج ديالها باللي لاع كلشي في الطواليط وقال لها انا ولدي ما تاكليش عليه الدوايات، قلت لك ولدي بغيت يخرج bio. من بعد غتمشي تهز التليفون ديالها باش تعيط لشي واحد اللي يجي يعتقها، ولكن غادي يحيد لها التليفون وغادي في الماء ويقول لها ما عندك لمن تعيطي. هنايا بدات كتخلع وتا هو لاحظ هذا الشيء وغادي يقرب عندها وغيبدا يخدم عليها الحب وغيقول لها هذا الشيء اللي كنديرو راه في مصلحة ولدنا، ماشي انت الاولى اللي غتولدي بحال هكا، كاع العائلة ديالنا في العروبية كلهم ولدوا بحال هكا، تيقي فيا. وغادي يهز واحد الكتاب وغادي يقلب كيفاش المراة انها غادا تولد زعما في الدار، وغادي يهز واحد القرعة ديال الكيتشوب وغيضربها مع الارض. هنايا تخلعات قالت اشنو واقع، غيهز واحد الشيفون وغيلوحو لها على وجهها وغيقول لها يلا نوضي nettoyer باش تعياي باش تولدي. وهنايا مسكينه ما عندها ما دير، شافت الوجه ديالو باللي تبدل وبدات مسكينه كت nettoyer باش يجيها الارهاق. الياس مزروب على الدري باغي يخرج والسلام. هداية على وعدها وسعدها غادي ت nettoyer وغادي دير كل شيء وفي الاخر غتكا باش ترتاح. غادي يجيها الوجع وهنا كيقول لها سكتي وما تقولي والو اش غديري، يلاه رجعك عاوتاني لل peignoir. هنا بدا كيعمر فيه. فهاد اللحظة هادي غتحاول انها تهز التليفون ديالها وتخدمو ولكن ما خدام ما والو. وهنايا غتجيها واحد الفكرة، غتكتب واحد الرسالة اللي كطلب فيها النجده وفيها حتى العنوان ديال الدار، ديرها بحال الصاروخ وغادا تلوحها لتحت. من بعد غادي يقول لها يلاه اجي جلسي هنايا. وهنا القعدة ديالها شوية غادا تطول، غتبقى توجع مسكينه غير بوحدها. هو في اللحظة هادي غادي commander واحد البيتزا. بعد نص ساعة غادي يجي مول البيتزا، غادي يدق عليهم وغادي يعطيه البيتزا ديالو وغادي يدور معاه. هنايا بدات كتشير بيديها باش يشوفها، ولكن livreur ما عطى شوية الصرف بالزيت، بقى الحال عينيه غير في الفلوس وما ديهاش فيها. غادي ياخذ واحد الدغمه بغى يعطيها ليها، غتقول ليه لا وغادي ياكلها هو. شوية غتوحل وغيبدا يكحب بوحدو وغيطيح على الارض. شوية حتى غتسمع الدقان وقالت الله شي واحد غادي يجي يعتقني، يلا بغات تقرب الباب بدات كتجيها الدوخه وغطيح على الارض. ملي غتحل عينيها غتلقى الطبيب هاز ولدها وغيعطيه ليها وقال ليها عندك الزهر. تقولي شكون جاب لي، غيقول لها هاد الشاب هذا livreur هو اللي جابك. وهنايا غادي يقول لها اشنو وقع، غيقول لها باللي لقيت هذيك الرسالة اللي لحتيها ولقيت فيها العنوان ديالك ونفس العنوان اللي غندي ليه البيتزا، لهذا الشيء قررت انني نتصرف. زدت فيها بزاف تاع البزار وبزاف تاع الحار، عرفت اللي غادي ياكل منها غادي يبقى يكحب حتى لدرجة انه غيتخنق، وهذاك الشيء اللي وقع وانا قدرت نعاتقك. ومن بعد هداية غادا تخرج من السبيطار ومعاها الوليد ديالها، ولكن غترفع دعوه على الزوج ديالها. غتحكي بالمحكمه بان هذا السيد هذا ما خاصوش يقرب ليها وما يقربش حتى الولد ديالو، هذا السيد مسطي وخاصو يمشي يتعالج. اللي بغينا نفهموكم يا اخوان في هذه القصة هذه هو سالات ديك الولادة ديال الدار، كاينين سبيطارات، كاينين اطباء اللي غيسهروا عليك وتولدي على خاطرك وبلا ما تضيعي لا روحك لا روح ولدك. حيدوا ديك الفكرة من راسكم بانك لو ولدتي في الدار غادي يكون راجل، وراه المهم هذه الهضرة هذه راه هضره خاوية. الرجولة في البزوله، اعطيه عامين يشرب وغادي يولي تبارك الله قدو قد البغل. تهلاو في وليداتكم وتهلاو في الصحة ديالكم. كان معكم خوكم هشام، الى قصة قادمة ان شاء الله.